واش فعلا اللي وقع بين المغرب وفرنسا كانت مجرد مباراة كرة قدم، ولا كاينين شي تفاصيل، ولا كاينين شي حوايج حنا ما عارفينهمش؟ اول حاجة غتبان لك هو تاريخ المواجهات ما بين المغرب وفرنسا. ديما فرنسا عندها الافضلية، ديما فرنسا كتضرب لك المغرب. المغرب ما قدرش يحقق فوز واحد على فرنسا، تخيلوا معايا. ولكن السؤال اللي كنطرحوه حنا، واش هادشي مجرد تفوق رياضي ولا كاين شي تفسير اخر؟ في اخر مواجهة ما بين المغرب وفرنسا اللي شفتوها هاد اليومين اللي دازو، خرجنا عاوتاني خاسرين 2-0 كيما مونديال قطر. واش هادشي كيبان لكم عادي الاخوان؟ تأهلنا من مجموعة صعيبة فيها البرازيل، ودزنا من هولندا، تقاتلنا معاهم، حطينا ريتنا معاهم في ال terrain، واجهنا منتخبات كبيرة، قدمنا مستويات قوية، كنوصلوا سرعة فرنسا وكنحبسوا. واش كيبان لكم هادشي normal؟ انا ما كيبانش ليا normal الاخوان هادشي. خليكم مع هاد الفيديو، خليكم.